إذا أستلم سلطة وأحكم بيوم، إذا أستلم سلطة وأحكم بيوم، أحل كل المشاكل والمآسي. إذا أستلم سلطة وأحكم بيوم، أحل كل المشاكل والمآسي. شرط بالبرلمان يصير تغيير، حصاير ينفرش والغي الكراسي. وإذا سويت خطة لفرض الإحساس، أحسان الوضع يتغير بساع. إذا سويت خطة فرض الإحساس، أحسان الوضع يتحسن بساع. لأن حتى الوزير جبار أخليه شهر حافي ويحس بشوية القاع. سكن بالمنطقة الخضراء ما يصير، على الكل ينطبق قانون شامل. اللي يصعد للحكومة منين ما كان لازم يقعد بحي الأرامل. وما عندي اعتراض على اللي يصيرون، أوافق حتى ما نخلق تلابس. القائد أي شرط من عنده ما أريد، بس يكون ماكل خبز يابس. وإذا هاي الشروط اتطبقت راح نعرف منه شوكة ومنه ياسة. ولو لو تنطبق هاي القوانين ولا واحد يرشح للرئاسة.